السلام عليكم البنات والولاد اللي كيشاهدوا القناه ديالي. كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن حال. اليوم بغيت نشارك معكم هذا السيرو ديال الكحه. الاسم ديالو ميكوسيل. هذا الميكوسيل هو شراب للكبار، ما كيتعطاش للدراري الصغار. كيصلح للكحه اللي كتكون عامره، ماشي الكحه الخاويه، الكحه اللي كيكون معها داك النخام، يعني ديك التنخيمه. بزاف تاع الناس كيمشيو للصيدليه ولكن تيقول لي عطيني غير السيرو الكحه. دائما اذا كانت عندكم الكحه عامره نقول لها عطيني السيرو ديال الكحه العامره، لان هما ما كيسولوش على هذه المساله. فبالنسبه كذلك المدخنين اللي كتكون عندهم هذيك الكحه عامره، هذا راه زوين بزاف، كينظف لكم الصدر ديالكم من هذاك النخام. مزيان بزاف، ما كتبقاش هذيك التنخيمه، كينقيها مزيان. مع هاد الوقيته ديال هاد الحراره كتجينا هذيك المنزله، لان الانسان تيولي يعني الجو كيتغير، فكيتصاب بالمنزله. هذا راه مزيان بزاف هاد الشراب. ما نعطوش للدراري الصغار، غير الكبار كما قلت لكم. الكحه العامره كتصاحب هذوك الافرازات اللي كتكون في الصدر ديالنا، فهذا راه منظف زوين بزاف، والثمن ديالو كذلك جد مناسب، تيدير 20 درهم في الصيدليه. الاسم ديالو كما قلت لكم ميكوسيل. كناخذوه 3 المرات في النهار، معلقه في الصباح، معلقه وسط النهار، معلقه في الليل. والناس اللي كيحسوا بانهم الكحه ديالتهم عامره وكيحسوا بالصدر ديالهم عامر، هذا ان شاء الله راه غادي زوين بزاف، غادي ينقي لكم الصدر ديالكم من هذاك النخام اللي حنا كنسموه التنخيمه. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، واشتركوا مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائده على الجميع، ودعموني واشتركوا في القناه ديالي وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله تعالى.